البنت بتلبس قصير عادي، حريتها. حبتني، بس حبتني طلعت قرار دغري، ممنوع تلبسي قصير، ممنوع تطلعي مع رفقاتك، حتى البنات، لانه رفيقة البنت حتحب شاب، هذا الشاب غالبا معه رفيقه، حتطلع شو حتطلع مع رفيقة البنت، حيجيب رفيقه، رفيقه حيطبقها. فانا من هون بقطع انه تطلع مع رفيقتها، ممنوع تلبس قصير، ممنوع تروح على بيت خالتها. فالبنت هون عضل مخها، كرهت شيء اسمه جنس ادم. فانا البنت بس تتركني بتحب بنت، مستحيل تحب شاب، وهي يمكن هلا بتحب بنت، فكرة حالها بتجاكرني، ما بتجاكر، انا ما بغار، ما انت حابة بنت، يعني انا ما رح اغار منك. فهمت علي؟ تعال نشوف حسنة. نعم هي حسنة رفضت، حسنة ترفضني؟ يا زلمة حسنة، يا زلمة هذا الناقص. حسنة رفضتني مرتين، النعامة بقلبك، أنا حمار اللي عم ببعث لك. روحي إن شاء الله بهروا في خادك. لك روحي أنت كثير عليكي أفاضل، أنت أفاضل كثير عليكي. طيب شو اسمك الحقيقي؟ خالد. شو صار بالعقد؟ أي عقد؟ ما هي الترتيب يا شباب. أنا المشكلة لما عم بحب بنت عم تتعقد. يعني أنا في برقبتي 3 4 بنات هلا بحبوا بنات، صاروا ألوان، صاروا lesbian. عرفتوا؟ يعني صاروا lesbian بسببي، يعني lesbian بسببي. فمصيبة الموضوع، الموضوع اللي عم بيصير مصيبة. هالايام صار عم تفتح لايفات. ايه والله اني مسافر. شو بتشتغل حاليا؟ بالهايلة. مين وراك؟ خالد. انه انتوا هلا عم تقفلوا علي، انا رح دور وشي على اساس. إيه لا ما رح دور وشي. سكر طارق وقوم اغسل. شو حبيبي؟ قلاجو انا كتير محتاجه. افتح الدعوات لمين؟ لمين بدي افتح الدعوات؟ انت صديقتي القفولة، التعليقات كلكم اكتبوا وينه طارق، يعني انت كتير مهضومة، كتير مهضومة انت، يعني انت كتير مهضومة وكتير سكسية وكتير قفولة، انت كتير قفولة، يعني عم تضحكي علي يعني ما شاء الله عليكي كبسو، يعني كتير، يعني كتير ما بتقفلي. يعني انا هلا انت متوقع بس العالم تصير تعلق، انا اقول يا الله انا اختفيت، معقول اختفيت؟ معقول في حدا خطف جسمي وطلعني من هذا الكوكب؟ يعني انت هيك متخيله اني اعمل هيك؟ هيك ال reaction؟ لحسة طيزي، انا اسف بس لحسة طيزي. تحية لأب مرشد. حسنا قال فتحت دعوات. لك عم ترفضني يا شباب، عم ترفضني. ايه وصلت 1,400,000. مستحيل شباب، ما بقى يمكن 500 واحد. اللي مو عامل follow يعمل follow. ما بدك تجي مصر باذن الله تعالى. شو صار بقناة اليوتيوب؟ شو صار؟ ما صار فيها شيء حبيبي. الو الو شباب، شو عم بيصير؟ مرحبا. شو عم بيصير معك حسنة؟ لك النت عندي سيء والله. ليش هيك النت سيء؟ والله ما بعرف. شو اخبارك؟ الحمد لله والله بخير، انت شو اخبارك؟ انا الحمد لله والله، انا الحمد لله. حسنة شو اسمك انت الحقيقي ولا ما بتقولي؟ لا بقول. شو اسمك؟ نور. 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 عاشت الاسامي يا نور. تسلم. طب ليه مو مغيرة اسمك؟ ليه مخليتي لسه حسنة؟ لأنه ما عم يتغير، لسه بده أسبوع. هلا أنا عندي كنت مغيرته، رجعت سميته نور، بس غطيت أسبوع، قلت لأنه لازم أحكي القصة الحقيقية للناس. شو القصة الحقيقية؟ ما سمعتها أنا. ما سمعتها؟ لا والله. شو في؟ القصة الحقيقية إنه كله كان كذب. الفكرة إنه أنا نزلت فيديو. حلو. يعني الفيديو عم بتمسخر عليه مثل أي شخص، قام ضرب الفيديو. هو تواصل معي وقال تعال نكفي الترند ومن هالحكي، بس أنا ما كان بدي بالأول بصراحة، يعني حسيت حيجيني وجع راس. أبو فاضل تواصل معي من شان نكفي معه الترند، فحسيت حيجيني وجع راس، قلت له لا بالأول، بعدين قلت له يلا ما حقطع بنصيبك يعني من الترندات وهالحكي. كفيت معه. وين انتوا اثنين وعاملين لي قصة حب العشق المكرسح؟ ليك هلا انا بالاول كانت الفكرة انه نعمل انه حسنا لسه ابخل من ابو فاضل، تمام؟ انه نسيت وقت عزمناك على منسف ومن هالحكي، يعني عرفت كيف؟ بس خفت انه الناس تصير انه تتشوه سمعتها لحسنة، على اساس يعني حتضل مثل ما هي يعني. ما هي حسنة المسكينة يمكن ماتت، يمكن منتحرة من وراء لأفاضل، ما أفاضل فضحها. الفكرة انه ما في حسنة كمان. نعم والله. القصة اللي صارت، تمام؟ لا لا نحن مو، أنا بحياتي ما شفته لأبو فاضل، بحياة الله بحياتي ما بعرفه، أنا ما شفته غير من على التيك توك. هو بعد ما تواصل معي قلت له إيه بنطلع من هالحكي، طلعنا مع بعض كم live، بعدين أنا ما عاد عجبني، فضبيت فيديوهات الفلافل، قلت لهم للناس ما عاد حدا يجيب لي هالسيرة. حلو. ما بحبها، تمام؟ بس الناس ضلوا رابطين اسمي باسمه، اسمي باسمه، بعدين هو صار كثير يغلط على حسنة. شفتوا انت كيف صار يحكي؟ صح؟ صار كثير يغلط على حسنة وكثير يخلي الناس تغلط على حسنة، وهذا الشيء ما عجبني بصراحة، يعني ما بيناسبني. يعني ما في صار الناس صار وكله كذب بكذب، كله كذب بكذب. يعني صار مثلا اي شخص بده يعلي live ه بيقول حسنة، بيطلع بسب على حسنة مشان يعلي live ه. طب وفي شخص تاني كمان بيطلع معه الأفاضل كمان متفق معاكم؟ ايه اكيد كلنا في الهوا سوا يا معلم. الله يعينك يا حسنة. بس انت هلا العالم ما ينسوكي والله، اذا كبرتي وتجوزتي ينادوا لك حسنة. ليك هلا انا بدي احكي انه شغله، القصة انه انا قالوا لي بالاول انه ما حنغلط وما حدا حيغلط ومن هالحكي، بس بعدين صار في كتير غلط بالموضوع، انا ما عاد ناسبني. كنا متفقين على شيء وعملوا شيء ثاني وانا ما عجبني هذا الشيء. يعني ما ارتحت للقصة. وعدوكي انه ما يسبوكي وما يحكوا عنك كلام هيك وهيك، قام بعدين صاروا يحكوا. صاروا يغلطوا كثير ويحكوا حكي طالع نازل. وين مقيمة؟ وين مقيمة نور؟ برات سوريا، خلص بعدين بتعرف. يعني المهم مو بسوريا. لا مو بسوريا، أنا طلعت من سوريا من لما كان عمري 7 سنين، تخيل. حتى أنت كمان بعت لك منهم. ما أنا فضل، أنا أداني من غير شيء كبار. أنا بضل يبعثوا منهم بس هيك. لكن المشكلة أفاضل لهلا ماشي بالموضوع، يعني هو لهلا ماشي بالموضوع. ايه هو ماشي بالسيرة يعني، أكيد ما راح كفي بقصة بتشوه سمعتي يعني. هو عاجبته القصة إنه عم تجيب له مشاهدات، عرفت كيف؟ افتحي افتحي جولة عشان ما حدا يبعث لي. افتح افتح، عم بعت لك ما عم تزبط. طب جربي هلا تبعتي لي. لا يمكن إرسال الدعوات مباراة لأن عدد المبدعين في بث live تغير. لأنه عدد شو؟ إنه عدد الناس اللي بال live قد تغير. قد تغير؟ حلو، هي شغلة جديدة. جيبوا، لا لا ما بطلع أنا مع فاضل، ذاك مو طبيعي. وهلا ما عم تطلعوا انتوا اثنين مع بعض أبدا؟ لا لا مستحيل. يعني صار لا خالص. ولا؟ ايه صار مشاكل وتخانقنا مع بعض ومن هالحكي. قال لا تطلعي بتحكي انك مو حسنة ولا تغلطي ومن هالحكي. انا من الاول ما بدي اطلع معه وما كان بدي اطلع معه اصلا. وشفتني طلعت معه يمكن مرتين، بعدين سحبت عليه، عملت له skip. حسنة خليكم مثل حسنة واعملوا skip لهيك. عم اقول كونوا مثل حسنة واعملوا له skip. yeah بالضبط. لك هلا يمكن يكون في حسنة يعني، بس اكيد مو انا يعني، ما بدي اظلم، يمكن عن جد يكون في حسنة. لك هلا انت اسمك طارق ولا لا؟ انا اسمي طارق. عاشت الاسامي. الله يخليك يا رب، الله يخليك يا حسنة. مش ليش بدك تقنع العالم انت بالشارع انه ما اسمك حسنة؟ ما هي المشكلة، ما هي القصة اني انا بدي اقنعهم اني انا مو حسنة، بس مالي حسنانة، مالي شو خطر لك؟ شو خطر لك بس شفتي الفيديو تبعه تطلعي تنزلي هيك فيديو؟ شو خطر لك؟